السلام عليكم ورحمة الله. خوت، اليوم أنا هنايا إن شاء الله في المنحل ديال إنزرقي، منحل جماعة إنزرقي. هذا المنحل هذا كما كتشوفوا هو عبارة عن منحل اللي بعيد على أكادير ب 80 كيلومتر، من أقدم مناحل الجماعات اللي كاين هنا في العالم كاع. فيه واحد تقريبا 4000 خلية هنايا اللي كيعطي العسل. على حساب واحد السيد اللي هنا في هذا ال village هذا هنايا، قال لي بأن هذا المنحل هذا كان كيصدر العسل لشبه الجزيرة الإيبيرية. دابا ندخلوا إن شاء الله ونشوفوا المنحل هذا ونصوروه. هادو هما الخلايا ديال النحل. كما قلت لكم كاين تقريبا 6000 خلية أسطوانية اللي كانت، ماشي كاينة دابا. صراحة هادشي مع الجفاف، طلبوا الله عز وجل يرحمنا. وانا نوريكم دابا الشكل ديال الخلايا ديال دوك الخلايا الأسطوانية كي دايرين. هادو هما الخلايا شفتوا، ولكن ما كاينش نحل، الجفاف خضع عليه، طلبوا الله عز وجل يرحمنا. واحد العقرب، ها شفتوه، كانت واحد الصندوق، هزيت الصندوق وما شفتها كاع، واحد السيد هو اللي شافها قال لي ها انت عندك العقرب. دابا هادي خصها تموت، دابا هادي قتلها قتلها. نقتلها، هنيتك منها، غا حيد غا حيد منها. سامة دابا هادي. هي من سامة. خطر هادي. شوف كتخاف، خصوصا الصفرة. الصفرة أكثر من ديك، الصفرة أكثر من ديك الكحلة. والحمد لله حفظ الله. صافي الله يفكر بقى سيدي حسن. ايوا سيدي الله يخلف عليكم، الله يرحم الوالدين، الله يجازيكم بخير. شي مشكل هذا يا ربي سلمت. البارح كنت شاد الطريق من أركانة، شاد الطريق لل barrage. ما كنتش غندوز صراحة للمناحل البارح، كنت شاد الطريق مباشرة ندخل لل barrage باش ندخل لإيداوتنان إيموزار. وقع لي واحد المشكل أنني خدمت ال GPS من بعد ما وصلت لأركانة، خدمت ال GPS خرجني في هذا الواد هذا، اش كتشوفوه. بقيت غادي مع هذا الواد هذا تقريبا واحد المسافة ديال 3 كيلومتر، وصلت لهاد البلاصة هادي اللي كتشوفوا هنايا وحبسني داك القصب. كاين تما القصب، كاين أشجار، كاين نباتات، ما كاينش من دوز. تقريبا ظلام عليا الحال، ما العصران هنا في هاد البلاصة هادي. بقيت كندور نلقى شي منفذ باش نزيد لقدام باش نخرج لل barrage، ما لقيتش منفذ. حاولت نرجع للطريق، ما الطريق حتى هي تلفتها، ما بقاش كتبان لي الطريق لأن الليل. بقيت راجع راجع حتى وصلت لواحد المنطقة راه كتبان لكم فيها ال réseau اللور. تما لقيت واحد الجرف ديال الواد وانا نطلع مع العقبة ونلقى الحمد لله واحد الدوار تما فين بت عندهم، جزاهم الله خيرا. السلام عليكم. وحنا اليوم عند السي محمد، عندنا واحد دارت لنا الرويضه تفرقع عليا ال pneu، وقال لي سير شوف واحد السيد راه خضر dépanner، عنده كيديباني الناس وصافي، هو ماشي cycliste، قال ربما يديبانيك. وانا جينا لعندو تبارك الله، وحط لينا اتاي، حط لينا العسل الحور، الزيت، الله يخلف عليه والله يجازيه بخير، والله يرحم الوالدين. دعيو معاه راه بغا يتزوج، دعي معاه، دعي معاه يسهل عليه الله. بسم الله، الله يسهل عليك، الله يرحم الوالدين. بسم الله. كيديروا الناس. ال pneu اللي تفرق عليا هو هذا، شفتوا شحال فيها الضربة قداش. ايوا جينا لإيموزار هنا عند واحد السيد هو اللي ريقلنا الشغل، الله يرحم الوالدين يجازيه بخير. ودرنا هاد ال pneu secours هذا.